وسهلا بكم في حلقة جديدة من برنامجكم قلها وش. أخيراً وبعد طول انتظار الحكومة السعودية تتفاعل مع هاشتاج العاطلين وإجابة الحل العظيم اللي حينهي الأزمة. تعلن الحكومة السعودية عن طرح أسهم أرامكو للاكتتاب المحلي. يسرني ويشرفني اليوم أن أعلن عن نية أرامكو السعودية للطرح العام الأولي في السوق المالية السعودية تداول. خلونا ناخذ المعلومات حبة حبة. أول شيء أنا ما بقول لك اكتتب ولا لا تكتتب، الموضوع يرجع لك، بس أنا بحاول أبسط لك الموضوع وأنت أحكم. محمد بن سلمان صرف كاش كثير جدا، بعد كذا نقص معاه الكاش وحس بعجز شوية، وزي ما تعرف أن الرجل يملك قدرات عقلية عظيمة جدا، فقرر أنه يبيع جزء من أرامكو عشان يجمع إيش؟ عشان يجمع كاش. لازم تفهم معايا أن محمد بن سلمان يعتبر أرامكو أملاك خاص، زي يخته، زي لوحته، وكذا في أي وقت يقدر يصدر أي قرار ويتخذ أي شيء يبغاه دون استشارة أو رجوع لأي شخص يفهم، إذا في شخص يفهم. وبعد أن فكر وفكر وبحث، قرر صاحبنا أنه أرامكو تسوي لها 2 تريليون دولار. لكن نتوقع أنه بيكون أكثر من 2 تريليون دولار أمريكي. المشكلة مو هنا، المشكلة أنه بعد الدراسات والتقييم من البنوك الاستثمارية العالمية والخبراء الماليين حول العالم قالوا يا ابن الحلال صلي على النبي، وترى أنت وين و2 تريليون وين؟ يعني أنت حدك ما بين تريليون فاصلة 2 تريليون فاصلة 5، هذا الماكسيمم. لكن صاحبنا إلا راكب راسه ويقول إنها ب2 تريليون دولار. هذا غير إنه في حال وافق السوق الأجنبي الاستثمار في أسهم أرامكو، فهذا معناته إنه لهم الحق في الوصول لأي معلومة يبغونها عن الشركة، يعني سرقات، اختلاسات، رشاوي، فساد، هذا كله يظهر أمام الناس، يعني تكشف أوراقك. برضو الجماعة اللي برا ما اقتنعوا بالسعر، قالوا لي ابن الحلال اسمع، ترى ما احنا مشاركين معك، اتخرج ودبر نفسك. قام المفكر العبقري جاب حل ثاني، قال أنا بنزل الأسهم للسوق المحلي بتقييم ما بين 1.6 إلى 1.7 تريليون دولار، وبتشوفون كيف تطير الأسهم بسرعة. طبعا الرجال واثق من كلامه، لأنه يعرف كيف يجبر السوق المحلي على المشاركة غصبا عنهم، على بال أن الخواجات ما هم دارين بالسالفة، وعارفين أن التفاعل مع الطرح المحلي لن يعكس حقيقة سعر الشركة وقيمة السهم. هنا بدأ هو يشوف شغل اللي متعود عليه، نشر البروباغندا بين الناس. الإعلام الرسمي شبه الرسمي تجيش كل الوسائل لإقناع الناس أن المشاركة في الاكتتاب أفضل قرار في حياتهم، هذا بين العامة. أما بالنسبة للحبايب التجار جمعهم قال اسمع، أنت يا فلان عليك تدفع كذا كذا، أنت يا فلان عليك تدفع كذا كذا، أنت عليك تدفع كذا كذا، واللي ما يدفع إيش حيصير له؟ الطبول الوطنية كالعادة ما صدقوا خبر، وبدأوا أكبر حملة تطبيل عن الاكتتاب. فاللي يقول لك إنك لو ما اكتتبت حتضيع فرصة العمر، واللي يحاول يفهمك إنه أي أحد ضد الاكتتاب هو صحوي خاين. الصحويين هالأيام مع اكتتاب أرامكو عايشين في حيصة بايص، هذه كلمتهم، يعني لا هم قادرين يلقون شيخ يفتي بالتحريم، تحريم الاكتتاب. الأمير عبد العزيز بن سلمان كان متحمس وما عرف كيف يعبر، فطلعت معه هذه. We do see carbon has a value and we're becoming too Qasimi about it, so we are not gonna let it go all the way. قصيم يميز. طبعا الرجال كان ينكت على هالقصيم أو يمزح معاهم، في النهاية ضحك الجمهور وضحك الجميع. بس السؤال يطرح نفسه، بما أننا صايرين حساسين شوية يا جماعة، يعني لو القصمان دحين راحوا واشتكوا هذا الأمير ممكن ينسجن زي جيزان اتيكيت؟ كل التغريدات كوم وصاحبنا هذا كوم ثاني. الخيانة الوطنية العظمى عاق لو ما تكتتب. الآن هذا مو اسمه تنمر، حشرنا كلمة تنمر بس ما هي مشكلة، مو اسمه إلقاء التهم جزافا؟ أليس هذا يعد في مثلث التطرف
نوع من أنواع احتكار الحق. يعني أنت ترى بهذه التغريدة تسحب نفسك مباشرة إلى مكتب أمن الدولة، وبالله التوفيق. إنه وضع الاكتتاب في أرامكو مقياس للعقوق أو البر بالوطن، أنا أعتقد أنها مبالغة عالية جدا. طلعوا لك بصيغة الاكتتاب الأضخم في العالم، أكبر شركة في الكرة الأرضية، أكبر طرح أسهم في التاريخ. حدري نفسك حبيبي شوية أنت وياه، ترى مو معناته أكبر اكتتاب في الدنيا معناته ضامن النجاح، بل بالعكس لعله يكون أكبر خازوق في التاريخ. نرجع لموضوعنا عشان نشوف الوضع. أرامكو نزلت نشرة الاكتتاب، قمة الكوميديا المسخرة. تعالوا نشوف ايش فيها. هذه التغريدة من حسابهم الرسمي، جرب تدخل عليه الآن، حيطلع لك أول شيء مكتوب أن هذه الصفحات محظورة في بعض الدول. الله لا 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 لا. ليش؟ لا تستعجل، بنقول لك بعد شوية. تختار الدولة السعودية، بعدها حتطلع لنا الشروط والأحكام. وفق مقدمتها يقولون حذرك إن هذه النشرة تمثل خرقا للقوانين والأنظمة في أمريكا وكندا وأستراليا واليابان وغيرها. طب ليش يا جماعة الخير تخوفونا كذا من البداية؟ صلي على النبي عشان أشرح لك. نكمل عشان تحمل الوثيقة. برضو مرة ثانية لازم تأكد إنك مش في البلد. طيب مو مشكلة، خلينا ندخل على نشرة الإصدار. يا ساتر، 800 صفحة يا رجل، لو إنها مقرر في الجامعة والله ما حد يقرأ. المهم أنا كمكتتب أولا والله العظيم لو تنط ما أقرأ لك 806 صفحات. فخليني أبحث عن أي حاجة ممكن تفيدني تهمني، أحاول أطمن نفسي على الأرباح الخرافية اللي وعدونا فيها الطبول. نروح قائمة البحث ونكتب مثلا كلمة ما يضمن. أيوة الله هذا الكلام. يقول لك لا يوجد ما يضمن إننا حنعطيكم أي أرباح، ولا نضمن حجم الأرباح الموزعة، مش من كيسي، من كيسهم. طيب بالنسبة للكلام هذا إيش وضعه؟ إيش التناقض هذا؟ في إعلاناتهم اللي صجونا فيها بالتالي أرباح الشركة مضمونة سواء للأفراد أو المؤسسات التي تشتري أسهم الشركة، وفي النشرة يقولون ما في أي ضمان، وفي الفيديو يقولون ضمان. طيب ارسلوا لكم بر عشان النشرة 800 صفحة متأكدين أنه 99.9 من الشعب ما حيقرأ شيء. لا كمان يقولوا لك وارد جدا أننا نغير سياساتنا في توزيع الأرباح من دون ما تدري أنت كمستثمر. يعني تنام وتصحى تلاقي خسفوا ب3/4 أرباحك، ولا تفتح فمك زي كل القرارات اللي اتخذها صاحبنا هذا. أعيد وأقول أنا ما أدري تساهم ولا ما تساهم. اصبر هنا في كلام تحته خط، خليني نقرأ لك هو دقيقة. الكلام هذا مباشرة ممكن يساعدك في اتخاذ القرار. الجماعة يقولوا لك إنه ترى لما حننزل باقي الأسهم في السوق العالمي احتمال كبير يصير انخفاض في سعر السهم، فلا تقول ما حد قال لك. طبعا ليش الكلام هذا؟ عشان زي ما قلنا فوق صاحبنا ملزمة معاه إنه يمشي على التقييم اللي يبغاه، مو على التقييم اللي حطته أغلب الشركات والبنوك العالمية. وبكرة يرفع السوق، ينزل السهم، يطلع السهم، يسوي اللي يبغى، ولا حد يقدر ينتقد ولا حد يفتح فمه بحرف. واللي مو عاجبه تلم السجون. كاتبين لك بالعربي كذا انه لا يجوز الاعتماد على اي معلومات احنا كتبناها. الله، يعني باختصار لما تبغى بكره تروح تشتكي عليهم في اي قضيه في القضاء السعودي المستقل جدا وتقول يا جماعه ترى في احد نصبني وباعوا لي السهم بقيمه مرتفعه غير صحيحه واني اعتمدت على معلوماتكم الرسميه في النشره، بيقول لك والله احنا كاتبين في النشره انه مصادرنا غير مؤكده. هاي توكل على الله وقفل الباب وراك. طب خلونا ننتقل لمصيبه ثانيه اللي هي موضوع النطاق السعري. ماذا هناك نطاق سعري للطرح؟ النطاق السعري هو للمؤسسات المكتتبة لبدء المشاركة في عملية بناء سجل الأوامر فقط، وليس للمكتتبين الأفراد. سوف تقوم بالاكتتاب على سعر واحد محدد وهو السعر الأعلى من النطاق السعري، وسيتم الإعلان عنه قبل بدء الاكتتاب. فهمت. يقول لك فهمت؟ والله أنك ما فهمت. هذا ببساطة كذا معناته أنك أنت تحط الفلوس اللي عندك وبعدين نقول لك فلوسك ذي كم جابت لك سهم وبكم حتشتري السهم. خلينا من الموضوع اني بدفع الحد الاعلى للنطاق السعري، مو مشكله. المصيبه انه يا اخي انا افتكر في كتاب الفقه في اولى متوسط تقريبا انه اهم اركان البيع شرعا ان يكون المعقود عليه معلوما. كيف كذا يا دوله الشريعه؟ بس تحسب انت الدوله تورطت هنا؟ لا،
بن سلمان مجهز نفسه ومتسلح بالسلاح القوي جدا الذي لا يهزه شيء، لكن يبقى إدارتها ما زالت إدارتها تحت إدارة ولاة الأمر حفظهم الله. ولهذا فإني أرى أنه لا بأس، وأرى أنه ينبغي أن يستفاد من هذه الاكتتاب حتى ينتفع المسلمون. المشاركة فيها حلال، وهي من أعمدة الاقتصاد في المملكة العربية السعودية، يعني المشاركة فيها طيبة، وأنا أعتقد حتى المشايخ حتى النبي شارك فيها أيضا. فلذلك الذي أرى أنه يجوز الاكتتاب فيها، والله تعالى أحسن الله. وطبعا مستحيل ناخذ رأي الشيوخ هذول كلهم من دون ما نجيب ضيفنا الشرفي الدائم الشيخ العلامة المفسر البكاء صالح المغامسي. نقول الحمد لله ما شاء الله ولا قوة إلا بالله، وهذه كلمة كان يقولها الإمام مالك قبل أن يجيب. بسم الله ولا قوة إلا بالله، دخلك على طول في مالك، يعني الواحد يسمع يقول الله أكبر. إيش رأي الإمام مالك في اكتتاب أرامكو؟ كل من يدرك في علم الاقتصاد وعلم السياسة إذا اجتمع يعلم أن شركة أرامكو هي سيف من أسياف الدولة. على طار السياسة والاقتصاد، أنت لا أنت سياسي ولا اقتصادي، كيف تفتي في السياسة والاقتصاد بدون علم يا شيخ؟ ولذلك الرؤية التي يقوم عليها عرابها سمو الأمير محمد بن سلمان، يعني شوف صح ممكن أنا أجيب العيد في الفتوى، بس لازم نفهم أنه هذه الفتوى تقوم على الرؤية وعرابها محمد بن سلمان. هل تريدني أن أقاوم المنشار؟ ثم في عام 88 و900 وألف للميلاد أصبحت ملكا تاما للحكومة السعودية، ملكا للمملكة العربية السعودية، وليست شركة بأيدي الناس، فهي جزء من الدولة. طيب يا شيخ إيش الفرق بين أنها في يد الشعب وفي يد الحكومة؟ أم لمالك رأي آخر في هذا؟ هذا السيف قد يخشى عليه أحيانا من أن تصيبه ثلمة، أو يحتاج أحيانا إلى شحذ، فإذا قدر. لاحظ أنت كيف المقدمة الطويلة هذه كلها عشان يدخل على إيش؟ يقول لك فإذا قدر ركز معه في الكلام هنا. إذا ترى في شيء مو كويس ترى معذورين. فإذا قدر أن القائمين عليه لجأوا إلى فعل محظور حتى يشحذ السيف أو تسد الثلمة، فإن هذا المحظور إذا وقع قديما أو قريبا فإنه بمنأ تام عن نظر الفقيه في قضية حكم الاكتتاب. مولانا الشيخ الفقيه السياسي الاقتصادي حفظك الله ورعاك، يعني أنت الآن دخلت فتوى من 3 جهات، سياسة واقتصاد وفتوى. يعني إذا كان في حرام يقول لك ترى زمان ولا قبل فترة ترى الحرام هذا ما له علاقة في اللي بيصير اليوم، لأنه أصلا هذا أوريدي حرام. لأجل هذا يقال بكل رحابة صدر أن الاكتتاب في شركة أرامكو جائز مباح شرعا لما رتبناه من فهم معنى مدلول شركة أرامكو اقتصاديا وسياسيا في آن واحد. الله أكبر يا شيخ، الله أكبر. يعني خلاص يكتتبون الناس في ذمتك؟ والله أنت ذمتك واسعة شوي. نعم يستأنس بأقوالهم، ينظر في الطرائق التي بحثوا فيها في الشرع، لكن لسنا ملزمين بقول أحد، إنما المصدر الثري الذي يعني يحكم أمرنا هو كتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم. متأكد أنه ما في أحد تم إلزامه؟ لأن الصحف الأجنبية جالسة تتكلم تقول أنه في ناس كثير جدا تم إلزامهم، واللي ما رضي يكتتب حيروح الرجس. لكن لا بد النظر في الأمر نظرة فقيه متبصر، لا بد أن يكون الناس والفقهاء يلجؤون أولا إلى كتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. الله عليك، إيش العظمة هذه يا شيخ؟ ماذا تركت لأبي حنيفة؟ القوانين الوضعية الكلم فيها 1 بالعامية، زائد 1 يساوي 2، لكن في شرع الله لا. شرع الله عز وجل فيه متسع، فيه مخارج كما أن فيه مداخل. أيوة أكيد يا شيخ، الدين واسع بحر، في مداخل وفي مخارج، تقدر تبيع ضميرك بسهولة، يعني سهل الموضوع. عادي تجيب فتوى أمس تغيرها اليوم، بكرة الحاكم يقول حلال تقول حلال، أمس يقول حرام تقول حرام، وكله يتبدل، ما في مشكلة ترى. صح، فيه سعة، في ديننا سعة يا رجل. لكن إذا كان الأحناف يبحثون عن مخرج عند الإمام أبي حنيفة وأتباعه،
والحنابلة يبحثون عن مخرج عند الإمام أحمد وأتباعه، وكذلك المالكية والشافعية عند مالك والشافعي وأتباعهما. طب أنت أبو حنيفة ولا مالك ولا بن حنبل؟ دخلتهم كلهم اليوم في البيعة كلهم ذولي سردتهم سرد، دخلت آيات قرآن، دخلت أحاديث، كل هذه اللفة عشان تقول حلال. ترى عادي، ترى لو قلت حلال والله ما حد يقول لك شيء، عارفين الوضع ترى في النهاية، ولو قلت حرام عارفين برضو ايش يصير فيك. نحن نعلم أن هؤلاء الأئمة الأربعة الأجلاء رحمة الله تعالى عليهم كانوا يعودون للكتاب والسنة ولم يكونوا يخرجون شيئا من كيسهم. وهل أخرجت شيئا من كيسك؟ أم هذا الكيس أتاك من الديوان الملكي؟ أم هو كيس يتبدل يتلون كل يوم، له لون وشكل وتغرف منه ما تشاء؟ قبحك الله يا شيخ. لم يعد شخص شيخ القبيلة ولا كسرى ولا قيصر يحكمان الناس كما يحكم الناس. يا حرام، يعني الآن محمد بن سلمان لو قال كلمة لا يتبعه أحد ويعارضه الناس، والله إنك تعلم أن لو قال تركي آل الشيخ كلمة وعارضه فيها واحد لذهب وراء الشمس ولا يسألن عنه أحد. الآن قد يكون الحاكم يقول قولا في أي بلد في العالم ولا يتبعه أحد، قد يخالفه حتى وزراءه، وقد يعني يجبر على الاستقالة، يجبر على الترك، وقد يكون الحاكم مؤمنا والوزير ووزيره كافرا والشعب ما بين مؤمن وكافر. حاكم مؤمن ووزراء كافرين؟ تغير العالم، فكذلك لما تغير العالم لا يصح أن نلجأ لهؤلاء الأكابر فنظلمهم فنحكمهم في شيء لم يروه. تغير العالم وصارت بلادنا ديمقراطية، تقول فيها ما تشاء وتفعل فيها ما تشاء، لكن لا تضمن أين تجد رأسك في اليوم التالي. أن هذه القضية لم يرد منها قضية الربح، وإنما يخشى من ثلمة تقع. الآن قل لي الاكتتاب في آرامكو حلال ولا حرام؟ لا أريد أن أطيل في الحديث، لكن الذي أقوله وأعيده أن الاكتتاب في شركة أرامكو جائز شرعا مباح. شكرا جزيلا لك. وبعدين تجيك تعليقات يقول لك يا أخي لا تستهزئ، فين احترام العلماء؟ اتق الله، لحوم العلماء مسمومة إلهي تتسمم إن شاء الله بلحم كل عالم فاسد. خلونا من الشرح هذا كله والفتاوى والآراء والتحليلات وفي وما في النهاية الحكومة تزعم أنها ستوفر 25 إلى 30 مليار دولار من هذا الاكتتاب. ماشي، سؤالي، ألم يزعم محمد بن سلمان في وقت من الأوقات أنه أخذ 100 مليار دولار من سجناء الريتس؟ فين راحت الفلوس؟ ماذا وفرت هذه 100 مليار دولار للشعب؟ إيش اللي انبنى فيها من بنية تحتية للشعب؟ هل وفرت بها فرص وظيفة؟ هل قلت نسبة البطالة؟ 100 مليار دولار يعني 375 مليار ريال سعودي. أين اختفت هذه الأموال؟ لا أحد يعلم. سؤالي، إذا لم تكن تعلم أين اختفت هذه 100 مليار دولار، هل ستعلم أين ستختفي أيضا مبالغ اكتتاب أرامكو؟ هل ستجرؤ أن تسأل في يوم من الأيام؟ عندك الإجابة. في كلمة بقولها بس لأنها مهمة جدا. بعد ما طرحت اسم أرامكو في الاكتتاب كان في عندنا أكثر من مواطن تم اعتقالهم في وقت من الأوقات، من بينهم الأستاذ والعم جميل فارسي. هذا الرجل كان يتكلم بحرقة محذرا من بيع أرامكو. هذا الرجل كان حريص جدا في وقت من الأوقات أنه ما يكون فيه أي استثمار خارجي لأموالنا التي تدر علينا أرباحا ومنها نعيش ومنها نأكل. بس هذه كانت وجهة نظره، هذه كانت الرسائل اللي حاول يوصلها. في النهاية تم اعتقال جميل فارسي. ليش؟ لأنه رأيه بكل اختصار
ما يناسب التوجه الحالي للدولة. ما قالوا له لا لو سمحت لا تتكلم، لا، أخذوه من بيته، سحبوه. حتى هذه اللحظة تمر الأيام والأسابيع والشهور والسنين وما زال هذا الرجل معتقلا في سجن. ليش؟ أنا بس أبغى الناس تطلع على هذا الفيديو القصير لتعرف هذا الرجل، هذا النموذج كم كان حريصا على بلاده. تابعوا معنا. اللي نبيعه اليوم ما نقدر نسترجعه بعدين. عندنا مشاكل في إدارتها. اللي يقدر يتخذ قرار ببيع أرامكو يقدر يتخذ قرار بأنها تحسن إدارتها. اللي يقدر يتخذ قرار بعرضها في الأسواق العالمية يقدر يتخذ قرار بإجبارها على عمل ميزانية. لا نخلي رقبتنا في يد مستثمرين أجانب تحت أي ظروف من الظروف. والشيء الأخير في هذا الموضوع، إذا بعناها اليوم ما نقدر نأخذها غدا، لكن لو استنينا اليوم يمكن نقدر نبيع غدا إذا قررنا. فأرجوكم نتريث في هذا القرار، والله قرار مصيري، وبالذات لو شملنا المخزون تحت الأرض أيا كان. ننتظر كم سنة ونشوف إيش اللي حيصير. ربما الله يغير لنا ظروفه ونقدر ندير نفسنا. يعني أقرب مثال لبيع أرامكو هو زي دكتور عنده عيادة ناجحة، فيلاقي الاستثمارات بتجيب له الأسهم، بتجيب له فلوس أحسن، يقرر يبيع شهادة الطب حقته ويبيع عيادته ويبيع الإسعاف ويحط فلوس في الأسهم ويجلس في البيت يأكل. هذا إحنا مو هذا المستوى اللي نبغاه في المملكة. فيما يسمى بالمناظرات للحزب الديمقراطي ما بين المرشحين للرئاسة الأمريكية، طبعا العادة يسألونهم أسئلة ما بين السياسة الخارجية للبلاد، بعض الممارسات الداخلية للبلاد. هذه المرة قرروا يسألونهم سؤال عن رأيك في المملكة العربية السعودية وعن قضية جمال خاشقجي تحديدا. الله لا يوريك. Concluded that the leader of Saudi Arabia directed the murder of US-based journalist Jamal Khashoggi. The State Department also says the Saudi government is responsible for executing non-violent offenders and for torture. President Trump has not punished senior Saudi leaders. Would you? Yes, and I said it at the time. Khashoggi was in fact murdered and dismembered, and I believe in the order of the Crown Prince. And I would make it very clear, we were not going to in fact sell more weapons to them. We were going to in fact make them pay the price and make them in fact the pariah that they are. There's very little social redeeming value in the present government in Saudi Arabia. I may have been the first person up here to make it clear that Saudi Arabia not only murdered Khashoggi, but this is a brutal dictatorship which does everything it can to crush democracy, treats women as third-class citizens. And when we rethink our American foreign policy, what we have got to know is that Saudi Arabia is not a reliable ally. We have got to bring Iran and Saudi Arabia together in a room under American leadership and say we are sick and tired. كل مرشح من المرشحين تفنن في جلده للسعودية، وكأنهم يا جماعة جالسين يهددونا. أنا ما أدري هل هم جالسين يهددونا لأنهم حاسدين، ولا جالسين يهددونا لأنهم يرون إنه هذه الدولة بالشكل الحالي لم تعد حتى حليفا مناسبا لدولة زي أمريكا. في خبر سيصيب جماعة الليكود العربي بنوبة من البكاء والحزن. رئيس الوزراء الإسرائيلي بنيامين نتنياهو متهم يا جماعة بالتزوير والغش والفساد. أيوة نعم، يعني اللي بالك اللي جالس تحاول تسوي علاقات مع نتنياهو من تحت الطاولة ترى راحت عليك. وأنا أعتقد أنك أنت نحس فعلا ما تدخل في شيء إلا تنحسه. سوفت بانك دخلت فيه نحسته، دخلت مع ترامب والرجال الآن قاعد في impeachment في أمريكا نحسته، دخلت مع اليمن نحست أبو أم الدولة نحستها، دخلت مع مين سعود القحطاني في الجحر، بدر العساكر ملاحق من FBI. الله يستر أرامكو تكفى. انتبه شوية بليز، يعني ترى بعدين الشعب يموت جوع. باقي شيء واحد وهو طلب رجاء خاص، يعني أتمنى أن تأخذ هذا الطلب الوحيد اللي ممكن أطلبه منك. ممكن تضبط علاقتك شوية مع خامنائي، لأني أنا متفائل إن شاء الله أنه تستمر معاه 2-3 شهر وكل الوضع في إيران يتفركش. ولأن وجهك خير وجهك خير على أي واحد يدخل معك في علاقة.
اهلا وسهلا، جعنا لكم مره ثانيه. خلونا نشوف فقرتي المفضله كل يوم الا وهي فقره الكومنتات. عشان كذا انا بامانه كنت اطلب من بعض الناس انهم يشاركون، يعني قلت يا جماعه حتى الذباب ترى لكم اولويه، الناس اللي يدعمونه وكذا ما لهم اولويه هنا، احنا نبغى نشوف اراء الذباب ممكن نطلع بفائده. هذا يقول يعجبني فيك ادبك وعدم تركيزك على النقد الشخصي كالتعليق على طول او قصر او اسم الشخص كما يحدث في كثير من البرامج المماثله لبرنامجك، رغم اني لا اتفق مع كثير من ارائك السياسيه. احنا حاولنا بقدر المستطاع نصير محترمين والله، بس هم ترى ما محترمين. شوف انا محترم بس الحكومه ابدا ما محترمه وقليله ادب لابعد درجه يعني. بس احنا نحاول اننا نرتقي باخلاقنا. ليش ما تتكلم عن حرب اليمن؟ حرب اليمن من المواضيع اللي لابد ان نتكلم فيها باستمرار، لانه الموضوع ما هو يوم وليله، الموضوع مستمر حتى هذه اللحظه، يعني الى هذه اللحظه حرب اليمن واثار حرب اليمن ما زالت قائمه، فلازم نعيد ونزيد في هذا الموضوع. هذا يقول المذيع دمه ثقيل اتمنى تغييره. مين تبغى يغير يعني؟ من فين نجيب لك؟ مشكله والله. قال ايش؟ قال دمه ثقيل. مشبب القحطاني يقول للاسف انت تفجر بالخصومه يا عمر، مشخصنا الموضوع مع ولي العهد ابدا غير صحيح. انا انتقد الشخص المسؤول عن الرؤيه، اللي مشخصنا الموضوع هي الحكومه او هو ولي العهد شخصيا. انا عن نفسي ما شخصنت الموضوع، انا جالس اقيم مواضيع وافكار وانتقدها. مين اللي دخل بيتي؟ هم. مين اللي دخل على اهلي الساعه 3 الفجر؟ الحكومه. مين اللي اخذ 2 اخواني وجالس يبتزني فيهم؟ الحكومه. مين اللي اخذ اصحابي وجالس يبتزني فيهم؟ الحكومه. اخذ هذول كلهم سجنوهم. مين اللي منعني من التواصل مع اهلي اللي اكثر من سنه؟ الحكومه. الان قل لي مين اللي جالس ينتقد بادب امام الناس ويستعرض امور من مقالات ومواضيع وقنوات اجنبيه او حتى محليه، ومين اللي مشخص الموضوع؟ اترك الاجابه لك. هذا الاخ اسمه فيصل الدوسري يقول في الدقيقه 8:30 طبعا مقطع حق البطاريق الحلقه اللي فاتت، يقول بانزل لمستواك العقلي الطفيلي. صح انه مستحيل، بس مو مستحيل علينا نجيب بطاريق تعيش، وجبناهم يعيشون في الرياض. يعني هذا دليل انه ما في شيء مستحيل عندنا، وهذا بفضل الله ثم بفضل قاداتنا. يعني شو التحدي؟ ان احنا ما نبغى البطاريق تعيش. الان مش شغلي انا البطاريق، ترى هذه نكته. انا ابغى البشر المواطنين هم اللي يعيشون. البطاريق ما لهم اي شغل. القضيه كل القضيه لا تحوم حول البطاريق، وانما تحوم حول المواطن المسكين هذا المنكوب. هذا يقول ما لك دخل يا عمر الارهابي، اهم شيء الامن والامان وطاعه الرحمن. حلو، هذه سجع. ما ادري ليش احس ان السديس داخل في الكومنتات. هذا يقول انت ما تمثل لا زهران ولا الزهارين، واصل نباحك يا كلب. انت كلب. ما حد. انا امثل نفسي والله، لا امثل لا زهران ولا الزهارين، انا امثل نفسي، يعني حتى اسرتي انا ما امثلها. هذا يقول انا I'm from Sudan every time you speak about people's movements around. المهم هو يقصد في كلامه هذا الاخ، يقول انا من السودان اسمه خالد سليمان، يقول انك انت ما تتكلم عن السودان، بالعكس احنا ايام ما كان فيه الثوره مشتعله في السودان كنا نتكلم، بس للاسف ما كان عندي برنامج وقتها. صدقني ما نسيت السودانيين وحبايبنا السودانيين دائما وابدا على البال، لكن ما جت فرصه الان في اوضاع او في اماكن مشتعله اكثر. الان السودان فيها شبه حاله استقرار سياسي، ممكن احسن من وضعها، احسن من غيرها، لكن هذا ما يعني باي شكل من الاشكال ترى ان احنا قاعدين نتجاهل السودان ابدا. شكرا حبيبي. في كثير كانوا يقولون، اسمع هذا اسمه فهد محمد، يقول في كثير يقولون ان عمر يوظف بعض المواضيع لقضيته. انا تاكدت من هالشيء يوم ذكر سالفه رمي الستيان من باب الشماته على المجتمع، والحقيقه ان هذه لا، احنا قاعدين نتكلم الان انه هل هذه الممارسات والسلوكيات بغض النظر عن الفنان سواها ولا غيره تدخل تحت ايش؟ اذا احنا جينا طبقنا مثلث التطرف فالحفله بالفنان بتركي آل الشيخ باللي فيه كله ينقش. هذا اللي قلناه. بس الان لا احنا قاعدين نشمت من الشعب ولا احنا قاعدين ننتقد الشعب، لانه الشعب مغلوب على امره في النهايه. هذا يقول روي عن الصحابي الجليل ابو هريره رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم انه قال ان الله يبعث لهذه الامه على راس كل 100 سنه من يجدد لها دينها. تقول محمد بن سلمان هو اللي بيجددها. انتبه الله يرضى عليك، ترى هذا القول لم ياتي به حتى المغامسي. ها يخرجون شيئا من كيسهم. ادي اعصابك شوي. هذا يقول عمر طريقه الحزام ذكرتني بالسيسي، نزل البنطلون شوي. ناخذ الامر بالاعتبار، بس لما تكون لابس شيء رسمي لازم ترفع شويه، لكن نحاول قدر المستطاع انه ايش حننزل 2 سنتي عشانك، بس الكرشه الان هي المشكله. هذا اسمه فيصل بن عبد العزيز، يقول والله العظيم ما حد درى عنك لا الحكومه ولا الشعب ولا مؤسسات، انت ترعى في وادي ما فيه الا كلاب، وتبقى السعوديه العظمى داعس على رقبتك ورقبه من يعزز لك. طيب كيف داعسه علي وهي ما تدري عني؟
طيب خليني أعطيك معلومات هذه حقائق. هل تعلم أن الحكومة في آخر 2014 بداية 2015 كانوا يتجسسون على حسابي في تويتر؟ هذا كلام الاف بي اي. هل تعلم أن الحكومة في 2018 قامت باختراق جهازي الجوال وقاموا بالتجسس وسحب كل ما فيه من معلومات؟ هل تعلم هذا؟ هل تعلم أن الحكومة قامت باعتقال إخواني وأصدقائي؟ شوف كل هذه الأشياء والحكومة ما تدري عني، أجل كيف لو درت عني. طيب شكرا جزيلا لكم، أشكركم على حسن متابعتكم لهذه الفقرة، ودائما يا شباب احنا ما نحتاج دعمكم، ماشي؟ أدروا عننا، إذا كان هم ما يدرون عننا أنتم لازم تدرون عننا. شكرا جزيلا، السلام عليكم. هذه الاعتقالات التي طالت نخبة من أبناء وطننا لم تكن لانشغالهم بالسياسة، بل كلهم تركوا العمل بها أو الحديث عنها وانشغلوا بحياتهم الخاصة، ومنهم من انخرط بأعمال تابعة للدولة. لكن الهدف من كل هذا هو تجفيف منابع الرأي وصناعته في بلادنا، وخلو الساحة من كل صوت مؤثر بمعزل عن سياق السلطة مهما كان توجهه. وبكل بساطة تقتل الدولة أحلامهم وتهدم أسرهم دون جريمة أو جناية، بل لأنهم لم يقوموا بالرقص والتطبيل كما يشتهون. لقد علمتم الدنيا أساس الحكم لا ينكر، بأن الشعب لا يقهر ويجبركم ولا يجبر، فلا متسلط يلغي إرادته إذا قرر، وإن الشعب لا يغضب إذا سلطانه استأثر، فصرتم قدوة الدنيا من اليابان للنيجر، ولو كنت زعيما في بلاد العرب لم تخسر، فكان السيف قانونا وكان الناخب العسكر، فزورت انتخابات وقد فاز الذي زور، فأنت الحزب والقانون يفديك الذي استنكر، ورددنا معز الشعب والشعب بك استصغر، لثمنا كفه اليمنى وبثنا المنكب الأيسر، وأحرقنا ضمائرنا نبخر ثوبك الأغبر، وسمينا البنين به عسى أن يشبهوا عبقر، ونفط الأرض للمولى وللقربى وللمعشر، ومن يصرخ دعوا حقي يجبه الجور بالخنجر، فلم تترك لنا شيئا سوى المقهى أو البنشر، ولقبناك حامي الدار والدار بكم تنحر، ولقبناك محيي الدين يا من يحفر المقبر، فخفنا فاستخف بنا فنافقنا له أكثر، وباسمك جامع يدعى وشارعنا الذي نور، لك البنك الذي راب مع البنك الذي استثمر، وهذا المصنع العملاق والشركات لم تشهر، وإن كبرت مناقصة فأنت مقاول أكبر، ولو كنت زعيما في بلاد العرب لم تخسر، لأن الرأي مخنوق فلا أحرارها تزأر، لأن الرأي مختبئ يتمتم كلما أسفر، لأن العلم تلقين فما جل ولا نور، لأن الفكر ترديد فما أحيا ولا حرر، إذا ما أمة ذلت فإن حمامها استنسر. هذه كلمتي أقولها وأمشي، ألقاكم على خير، كونوا أحرارا.